أبو فاضل، كاتب ومحلل سياسي. شاركت بقتل الفرنجية. هلا عنك مجرم حرب؟ كان نصهم غزالي يعينوا النواب وزراء. أنا أكبر شبيح بالعالم وأنا ما بقبضش من حزب الله. ملتزم بكلمته وعم بمرق على رقبتهم وبدي فك رقبتهم. علم داعش بده دعوس وحرق كل دقيقة مش كل يوم. هذا الاعتذار مرفوض، هذا واحد مجنون. طول عمرك بتحقر القضاء. أنا مش قاتل حدا، بطلب يتحاكم مثله مثل غيره، عم يعمل فتنة. المتهم حقني هيك هجوم علي أنت وياه. بتعرف مين هال system بيعمله؟ مين؟ مخابرات تبع أمريكا اللاتينية. مع رجا ورودولف، الأحد 10:15 على LBCI وال LDC.